هلا. شلونجن؟ انت زينين. زينين. هسه حتى البنات صاعدين شمسويات؟ وحسوني ما مصاعد. بس احنا ترى احنا ولد مو بنات. ما تقرين اسامي؟ هذا احمد، انا بس هاي، بس هاي شهد. ايش جاي تحجون على شنو؟ آه. على كل شيء نحكي. كل شيء ماكو. شهد انت من وين شهد؟ منور عافتني الثولة. انت من وين؟ لحظة لحظة، لو شوية تعوفين هاي المواعة. من الأردن. شدودو من الأردن؟ صح. ايش لقيت حساب بن خالتي مسمي روحه عافتني الثولة بالعباس. انت من الأردن شهد؟ انا بحبش الرجالة. يب يب. على راسي. كم عمرك شهد؟ شفت حسابك بالترند وقلت ابعث لها الرابط تجي على ال group. ماكو شهد، ما تحكي. okay. صوتك ناصي. شهد ما اسمع. انت كم عمرك شهد؟ 21. 21 سنة سمعت؟ إيه. اكبر الشهد اكبر من عندك. اكبر من عندك بسنتين. ايه صدق. ايش قد عمرك؟ انا عمري 27. العمر كله. في أي شيء ثاني؟ ها؟ في أي شيء ثاني؟ ماكو انت شيء شنو عندك ثاني group عندك؟ شهد؟ عندك group؟ لا. ايه. ما تحكي مصطفى. لا هو متعود يرى. انت اللي جيت الحاطه الصورة. شلونكم ابو شلونكم؟ انت شنو اسمك؟ اسمي ضحى. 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 ضحى انت من بغداد؟ لا. من وين انت؟ من البصرة. سمعت مصطفى من البصرة. ايه يا ابو النعم. يا مصطفى من هون. احمد انت نفس حسن؟ هو انا حسن. المضيف نفسه. ايه عارفة كان. صديق؟ قبل سنة شطاب بجروبك. اوكي من صديق؟ يمك صدى كلش قوي. والله راح اتعجب. اي ضحى انت عمرك ايش قد؟ 19. شويتها بقد عمرك. قد ايه. سبحان الله بقد عمرك. قد هذا ضحاوي. لعلمك ترى ضحى طالبة جامعية مرحلة ثانية. ضحى؟ ايه. الله يوفقها ان شاء الله. مو ضحى انت بالجامعة؟ ضحى. ضحى سمعينا ضحى. راح ضحى بيها مجال حكي بيناتنا. اي والله. راح الشهد.